أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. هو الله الذي لا إله إلا هو. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز. المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. الله سبحان الله عما
هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والليل إذا يغشاها سبحان الله والسماء والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من وقد خاب من دساها كذبت ثمود
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا